بدأت مدينة حلب الشهباء تأخذ مكانها بين مدن الدول الكبرى من حيث تنسيق ميادينها وحدائقها الغناء المنتشرة في قلب المدينة الجميلة. ففي حي الجميلية أجمل أحياء حلب الشهباء يقع كازينو السبيل الذي تحيط به الحدائق والمياه التي تحيط بالمقاهي المنتشرة والتي أعدت لرواد مدينة حلب. وتعتبر حديقة السبيل من أجمل حدائق المدينة، فقد روعي في إنشائها جمال الموقع وروعة الطبيعة التي تحيط بهذه الجنة الفيحاء. وفي وسط هذه الحدائق عدت بلدية حلب حديقة أخرى للحيوانات، فأنشأت أقفاصا لها تعيش فيها وتدخل السرور على الجماهير الذين يرتادون الحديقة من وقت لآخر.